قراء ومشاهدي الموقع الإلكتروني مساء الجهة. لا يخفى عليكم أن ملف الجامعة الملكية المغربية للقنص شهد في الآونة الأخيرة صراعا كبيرا. تنازع حول شرعيته تيارين: الرئيس المنتدب للجامعة وفريق آخر. انتقل الملف إلى ردهات المحاكم. المحكمة الابتدائية مؤخرا حسمت ونطقت بالحكم على ما أعتقد 10 شهر 12 دجنبر. شهادة منطق الحكم بين يدي تقضي في الطلب الأصلي ببطلان الجمع العام العادي المنعقد بتاريخ 12/7/2014 بمقر الجامعة الملكية المغربية للقنص، واعتبار القرارات الصادرة عنه لاغية لا أثر لها، وببطلان المكتب التنفيذي المنبثق عنه مع تحميل المدعى عليه الصائر. ثانيا، في الطلب المقابل بطلان الجمع العام المنعقد بتاريخ 28/6/2014 واعتبار القرارات الصادرة عنه لاغية لا أثر لها مع تحميل المدعى عليه الصائر. نعم، يتواجد معنا ونستضيف الرئيس المنتدب سي شفيق الجلالي، الممثل القانوني للجامعة، الذي يوضح لنا آخر تطورات هذا الملف. نعم سي شفيق، ما هي آخر التطورات؟ اولا اشكركم جزيل الشكر على هذه الاستضافه. اللي يمكن لي نبين لكم هو ان الجامعه فيها الان مكتب اللي هو تنفيذي تم انتخابه في 2013، يعني وكان الناس اللي انتخبوا عليه كانوا كلهم هذو اللي هما الان كيديروا شويه ديال المقاومه. هذا المكتب التنفيذي يعني من نقاط القوه اللي عنده انه كيطبق القانون تطبيق سليم، وكنطبقوه على كل واحد اللي قام بمخالفه القانون ديال القانون الاساسي للجامعه او القانون القنص بصفه عامه. اللهم المشكل اللي كاين هو ان بعض الاخوان ما استوعبوش هاد القرارات اللي اتخذت في حقهم وتكتلوا. فهمتي، هما قلال يلا كيمثلوا 3 ديال الجهات وثلاثه الاشخاص اللي هما مجردين، هي 6 ديال الاشخاص. وهاد الناس هادو تحاولوا ما امكنهم انهم تقوموا باعمال وتنقولها وتنتحمل مسؤوليتي انها يعني خارجه عن القانون. انا غادي نشرح لكم دابا. هاد الناس هادو كانوا يدعوا انهم كونوا مكتب تنفيذي 12/7/2014 ومشاو حصلوا على القانون على الوصل المؤقت والوصل النهائي بسرعه البرق. ملي حصلوا على هذه ولاو كيظنوا على انهم صبحوا عندهم الشرعيه. بطبيعه الحال احنا رفعنا دعوه ضد هذا المكتب التنفيذي وضد هذاك الجمع العام اللي داروا في 12/7/2014. وكيف ما لاحظتم في منطوق الحكم، وراه عندي الحكم كذلك يمكن ان نعطيه لكم، ان هذا المكتب هذا الجمع العام تلغى، وان القرارات اللي صادره عنده لاغيه، وان المكتب التنفيذي المنبثق عنه لا اثر له. هذا الحكم تم النطق به في شهر في 10/12/2014. الغريب في الامر ان نهار 13 مشاو داروا ما يشبه الجمع العام، لانه الجمع العام حتى هو راه دار في واحد الظروف اللي هي خارجه عن الاطار القانوني، وكونوا مكتب تنفيذي اخر، ومشاو لعند السلطات المحليه وحصلوا على الوصل المؤقت وحصلوا على الوصل النهائي. هذا كيبين حاجه واحده، على ان هذاك الوصل ما بقات عنده اي صلاحيه، ما بقات عنده اي مصداقيه، ما بقات عنده اي قيمه. وهذا خاصنا نعاودوا نفكروا فيه كثير بالنسبه للوزاره المتكلفه بالمجتمع المدني، انها تعاود النظر في هذا الوصل اللي ما صبحش. اذا هاد الناس اللي خداو وصل كيحسبوا راسهم على انهم صبحوا شرعيين، مع العلم ان هذاك الوصل ما كيعطيش الشرعيه. اللي كيعطي الشرعيه هي المحكمه. جاو نهار السبت لقاو العساس بوحدو، دخلوا عليه، دخلوا للجامعه، احتلوها. خبرنا حنايا السلطات المعنيه،
خبرنا كذلك السيد وكيل الملك، جات لنا رجال الامن تيقول لك اودي احنا هاد الناس راهم جالسين ما عندنا ما نديروا لهم الى اخره. لكن الاخوان رؤساء المكاتب الجهويه على الصعيد الوطني اللي سمعوا هذه القضيه هذه كل شيء جا. نهار السبت مع الثمانية كانت تقريبا 120 واحد اللي جات من جميع من خنيفره، من مكناس، من فاس، من سيدي قاسم، من سيدي سليمان، من سطات، من يعني من جميع الجهات. جاو قال لك اسيدي نمشيو ندخلوا للجامع. جينا فعلا، جينا في 8 الليل لقيناهم خلاو غير العساسه، 6 ديال العساسه حراس ديال الامن، دخلوا عندهم الاخوان قالوا لهم الله يخليكم راه ما عندكمش حق نتوما تكونوا هنا، غتخرجوا. خرجوا دخلنا للجامعه، دخلنا للجامعه جلسنا فيها الى اخره. نهار الخميس استغربنا انهم جاوا بواحد نسيت نهار السبت في الليل بعدا ملي سمعوا باننا دخلنا للجامعه، جا واحد الشخص اللي هو معروف على الصعيد الوطني هو ابراهيم بوطيب اللي هو كان رياضي ما عرفش كيفاش كيدخل في هذه الامور هذه، وجا معاه واحد 4 ديال الاشخاص عندهم السيوف وحاولوا انهم يستفزوا الاخوان اللي كانوا هنا، ولكن الحمد لله الاخوان يعني كانوا لهم بالمرصاد. من بعد نهار الخميس ملي شافوا ان هذيك العمليه ما ربحات شيء، نهار الخميس جايين بواحد الجيش عرمرم شي 120 واحد اللي جات الى اخره. جاو بقاو يتناقشوا مع الحراس، قالوا لهم ودي الله يخليكم احنا بغينا ندخلوا للجامعه. قال لهم ودي راه ما يمكنش تدخلوا للجامعه. قال لهم شحال كيعطيكم هذا الرئيس هنا، شحال كيعطيكم؟ يعطيكم 200 درهم، احنا نعطيكم 500 درهم غير خرجوا. قالوا لهم سمحوا لنا احنا راه ما كنتشراوش. فعلا وقعت مواجهات بالحجار، جايبين لهم السيوفه والى اخره. الاخوان ما خلاهمش يدخلوا. بطبيعه الحال انا شخصيا ما كنتش حاضر، خبرت السلطات المحليه، خبرت السيد وكيل الملك، السلطات الامنيه، خبرت السيد وكيل الملك. فعلا ملي توترت الامور جاء رجال الامن وفرقوا الدنيا. وكندر راكم لاحظتوا بان كان واحد الحافله ديال رجال الامن على اليمين وعلى الشمال ديال الجامعه. هذا اللي كيجعل اننا كنكونوا مامنين الحمد لله هذه الساعات. نعم استاذ، الوضع الحالي لا يدير بالخير. تقريبا ازيد من 3 اشهر من رمضان الى يومنا هذا، وهناك واحد الصراع الجد. كنتم عقدتم كذلك مؤتمر استثنائي، الجمع العام الاستثنائي. ماذا تم خاض عن ذلك الجمع العام الاستثنائي؟ في الحقيقه حنا كنا غنديروا جمع عام عادي ماشي جمع عام استثنائي، لان القانون الاساسي ديالنا كان الجمع العام الاستثنائي نراجعوا فيه القانون الاساسي ولا كنحلوا فيه الجميع. كان جمع عام عادي، لكن بغيناهم باش نجيبوهم باش نجلسوا معاهم ونتفاهموا معاهم، لكن هما رفضوا انهم يدخلوا، وحاولوا ثاني ما امكنهم انهم يخسروا لنا هذا الجمع. حنا هذاك الجمع كان عاوتاني واحد التحام الصفوف، خاصه التحام الصفوف، بان الاخوان كلهم كانوا تيقول لك ودي حنايا الا بغيتونا نموتوا حنا مستعدين نموتوا على الجامعه، ما نخليوهاش ليهم. حنا دابا كنطلبوا لهم، تنقولوا ودي حنا باغيين الصلح ماشي باغيين الصلح، لان حتى الله سبحانه وتعالى تيوصينا على الصلح، تيقول الصلح خير، باغيين الصلح. ولكن تنقولوا لهم الله يخليكم الا جيتوا للصلح عندنا شرط واحد لا اكثر، اننا نطبقوا القانون ونحترموا القرارات ديال الجمع العام، لان هاد الناس هادو ما كيحترموا لا قانون لا قرارات ديال الجمع العام. بغاونا اننا نلغيو القرارات ديال الجمع العام غير من طرفنا حنا كنقولوا لهم الا بغيتوا نلغيو اي قرار ديال الجمع العام اجيو للجمع العام، راه هو اللي عنده الاحقيه باش يلغي هذا الشيء. اما باش نجيو لانهم هما شنو كيديروا دابا، انا نعطيك غير مثال بسيط. كاين واحد العدد الاشخاص اللي تم تجريدهم من رؤساء الجمعيات لانهم كانوا كيمارسوا القنص العشوائي. حنا جردناهم بصفه في احترام تام للقانون، بحيث انه على صعيد الجهه تنعيطوا لهم تنقول لهم انتم راكم شنو درتوا راك لقاوك كدير القنص العشوائي،
داروا لك محضر، مشيتي اديتي الواجبات، اذا هذا اعتراف ضمني منك بانك ارتكبتي خطا. القانون الاساسي تيقول لك اللي ارتكب خطا ما يمكنش يكون رئيس جمعيه. تنجيو للجمع العام تنعيطوا له تنقول له واش عندك ما تقول، كيقول لك لا، كان نجردوه من الجمعيه. هذا اللي نصب راسو رئيس وهو كيأسفنا كثير انه كذلك رئيس ديال لجنه العدل والتشريع وحقوق الانسان، كيجي كيكتب له رساله تيقول له راني قررت اعاده الاعتبار. واش كيف ما كان حتى لو كان رئيس شرعي صحيح ما عندوش الحق انه ياخذ واحد القرار اللي خداه جمع عام اكثر منه، اللي كنسميوه لا هيرارشي دي زاكت. الجمع العام هو سيد الموقف، هو على هيئه تقريريه. ما يمكنش لك انت تجي انا نجي كرئيس ونجي وناخذ قرار ضد الجمع العام، لا، هو هادشي اللي دار. لاش هادشي كيديروا؟ باش كيستقطب هذوك الناس، وهذوك الناس استقطبهم وناض كيدير واحد المكاتب ما بين قوسين جهويه في خرق سافر للقانون. واشرح لكم ذلك. كيف يعقل ان واحد المكتب جهوي تم انتخابه في 2013 وجا الجمع العام ديال الجامعه وزكات هذاك الانتخاب ديال هذاك الجمع العام؟ كيف يعقل انت تجي دير جمع عام اخر بلا ما ترجع للجمع العام ديال الجامعه وتقول له ودي حنا غادي نجردوا هذاك المكتب وتعطيه كذلك حق الدفاع عن النفس؟ علاش بغيتي تجرديه؟ باش ماشي غادي نجيو يلاه نوض انت لقيناك اجي دير مكتب جهوي. هذا الشيء راه في خرق سافر للقانون، وهذا الشيء هذا المحكمه حكمات فيه، والمحكمه راه هذا هو الحكم السابع اللي حكمات وكلهم ضد هاد الناس هذا ولا بغاو يحشموا. نعم، في نفس السياق بين التداعيات ديال هذا الموضوع هذا ان حتى المحاكم الماليه دخلت على هذا الموضوع، وسمعنا بان تشكلت لجنه ديال تقصي الحقائق. كيف تشكلت هذه اللجنه وما هي الخروقات او الاتهامات التي كيدت لكم صفه؟ نعم، هذا بعدا شنو هما الحيثيات، شنو هي الاسباب ديال هذه اللجنه؟ هاد الناس ملي دخلوا في هذيك 4 شهور دخلوا الجامعه استحوذوا على جميع الوثائق، جميع الوثائق، جميع المستندات. اكثر من هذا، دابا كانوا عندنا ميكرو اورديناتور تيهزوا لينيتي سونترال وتيخليو غير ليكرون، هزوا لنا لي زونيتي سونترال كلهم وخلاو غير ليكرون. دونك هما استحوذوا على هذا الشيء هذا. مشى هذاك السي عمر الدخيل لانه رئيس لجنه التشريع وحقوق الانسان والعدل وزيد، وهذا كيأسفنا كثير في المغرب اننا يكون عندنا واحد الانسان اللي كان بالاحرى انه يكون امين على القانون هو اللي كيخرب. هذا السيد هذا مشى قرر هو واحد المستشار اخر اللي اخ ديال واحد اللي تم تجريدو هذاك المكاوي عبد الله، وجمعوا اللجنه ديال الداخليه وعيطوا للسيد وزير الداخليه الوزير المنتدب والمندوب السامي وبداو كيتكلموا تيقولوا على انه كاين خروقات وكاين اختلاسات ماليه وكاين اختلالات في التسيير وكاين الى اخره، والجامعه كتوصل بمنح من عند الدوله وخصنا نديروا لجنه ديال قصي الحقائق والى اخره. داروا هذيك اللجنه